السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع لمسة يد لكل امرأة وفتاة. اليوم درنا طاجين العين، طاجين حلو. كل منطقة كيفاش ديروا، كل منطقة كيفاش تقدموا. أنا حقدمه لكم على طريقتي. لوحة السكر، زوج مغارف سكر، شوية ملح، عود القرفة، شوية قرنفل، حطيت شوية طريفة تاع اللحم. دوك راح نرمي شوية ماء، خليه يتقلى. هذا الماء سخون، القياس قياس واحد، هام كيف كيف. نرميوه في الماء ونخليوه حتى ساعة وهو في الماء هكا. بعد نصفيوه ونرميوه في la sauce تاع طاجين الحلو. القياس تاع قيس واحد عين والزبيب مع بعضهم، وكاين قيس واحد اخر هو السكر. نرميو السكر وتحركي، ودوك نزيد نرمي حاجة اخرى معاهم، العسل، العسيله، عسيله وما ورد، وما ورد ثاني نفس القيس. تحركي جيدا العسيله والماء تاع الورد وتخلطي مليح وترميهم في الطاجين الحلو وتخلطي وتخليه يتعقد يولي معسل. كيطيب لوح الشباح الصفراء، كل واحد طريقته، كل واحد تختلف الاذواق من بلد الى بلد، واعتز بعادات وتقاليد تاعنا. كل واحد يدير عادات وتقاليد، كلنا جزائريون. ولمسة يد لكل امرأة وفتاة. الطاجين شهيتكم في الجنة. كل واحد طريقته، كل واحد عادات والتقاليد تختلف من منطقة إلى منطقة. هذه هي شباح الصفر.